السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، غبرت عليكم المتبعين ديالي وغبرت صراحة بزاف، ومهم مده ماشي قصيرة، مده شهرين اللي غبرت ما حطيت حتى فيديو ولا story ولا حتى شي حاجة. المشكل كان عندي في التليفون، عندي تليفون واحد باش بديت. النهار اللي بديت بالتليفون واحد وكندير به المونتاج البنات، كندير به المونتاج، كان مهم الصراحة كنصور به وندير به المونتاج ونحط به وبزاف بحال الا عمار. وزائد البنات عندي ال groupe، عندي les groupات خدامه فيهم وداكشي، بحال الا التليفون جا تبلوكا. فاش تبلوكا البنات تمسح ليه كلشي، دخلو شي فيروس كلشي مشى. فاش تمسح التليفون على اساس مشيت خويت التليفون سميتها صحابت لي انا صافي راه عندي كلشي مقيد في الورقة، صافي راه غير كي غنفلاشي التليفون ديالي غنرجع الجيميل صافي غيرجع لي كلشي، زعما على اساس هكا. انا البنات فاش مشيت فلاشيت التليفون ديالي فاش جيت نرد الجيميل ما بغاش يرجع لي. علاش ما بغاش يرجع لي؟ انا الجيميل النهار اللي درتو ربطتو بالنمره التليفون، نمره التليفون فاش ربطت بها ديك النمرة ما كانت عندي النمرة، ولكن ديك النمرة كنت شحال هادي حيدتها من التليفون ما بقاتليش. فاش حيدت ديك النمرة التليفون صافي، كنت رديتها باش يجيني كيوصلني فيها واحد ال message، ما بقاش ال message كيوصلني فيها. انا ما كانتش صحابت لي راها قطعه، راه تقطعت ديك النمرة ما بقاتش، راه قطعوها الاتصالات، راه ما بقاتش خدامه صافي. بقيت كيجيوني messageات كيقولوا لي خصنا ضروري نتاكدوا واش وصلك داك ال message، داك ال message ما كيوصلنيش. بدلت ال mot de passe، بدلت، شوف ما خليت ما درت، صافي ما بغاش يرجع لي، خليته صافي. درت المحاولات، ديتو للناس اللي كيعرفوا في داك الشيء، كيقولوا لي هاد الجيميل راه ما ترديهش، ما يمكنش يرجع لك، صافي راه ضربوا لك عليه. بقيت البنات واخا هكاك والله ما تخليت عليه وما تخليتش على القناة ديالي اللي الصراحة خدمت عليها وصلتها لواحد البلاصة، ما بغيتش نزيد شوف فيا ما يزيد القناة واحدة اخرى، ولاني هذه خدمت عليها الصراحة جاتني صعيبة باش نعاود قناة واحدة اخرى. وهاد القناة خدمت عليها راه ماشي قريبه البنات نكمل الشروط، ولكني اللي عطاوني، ولكني الحمد لله زعما فايت اللي حطيت فيها les vidéoات خدمت عليهم، كاين الله بديت، ولكني الحمد لله زعما كنقول هاد القناة الحمد لله ما تخليتش عليها، ودرت يقيني في الله والحمد لله ورضات الوالدين، وبقيت بقيت بقيت كندير حتى رجعت الجيميل ديالي. البنات انا رجعته بوحدي، انا كانوا الصراحة كانوا قالوا لي صحاب التليفون، المهم كنت كنديه للناس اللي كيعرفوا كيقولوا لي صافي هاد الجيميل ما يمكنش يردوه لك. واحد النهار كندخل يا البنات اليوتيوب كنكتب، راه الحمد لله دابا الصراحة راه كاين كلشي موجود في التليفون، راه الصراحة كلشي موجود، كلشي موجود. اللي بغى يقلب على شي حاجة ويخدمو لراسو اي يمكن يديرو، راه ماشي صعيبة البنات شي حاجة تخدمها لراسك. الحمد لله بديت كنقلب، بديت لقيت الناس اللي كيهضروا هكا على الاخر، واللي كيردوا، اللي كيهضروا هكا على الجيميل، على كيفاش ترد الجيميل وهذا. المهم بقيت كنتبع الخطوة بخطوة، الخطوة بخطوة، الحمد لله حتى رديت الجيميل ديالي ورجعت للقناة ديالي والحمد لله. والله العظيم البنات الا كان بقى فيا الحال النهار اللي كانوا قالوا لي ما يمكنش ترد الجيميل. شوفوا البنات شي حاجة غير تبغيوها وديروها، راه شوفي الحاجة غير كتحبوها من خاطركم راه غادي تكملوا فيها. الحمد لله بقيت حتى رديت القناة ديالي والحمد لله. دابا غنخدم عليها كي كنت باش ان شاء الله نكمل الشروط اللي عطاوني. راه بقات لي شي 5 شهور البنات باش نكمل العام منين درت القناة. درت القناة، المهم دابا المهم النهار اللي درت القناة خدمت فيها يمكن شي 4 شهور ولا 3 شهور مشى لي الجيميل. دابا قولي ما خدمتش شهرين، دابا بقات لي 5 شهور ولا 4 شهور، والله ما البنات ما حسبت. الحمد لله. كنتمنى البنات ان شاء الله بالشجاعه بالمشجعين ديالي والناس اللي كيعاونوني، كنتمنى ان شاء الله نحقق الشروط والقناة ديالي تقبل لي. هذا البنات، شكرا للبنات اللي كيسولوا فيا في الخاص واللي كيقولوا لي علاش ما بقيتيش كتحطي، علاش ما بقيتيش كديري، علاش. شكرا لكم بزاف وشكرا للناس اللي واقفين معايا والحمد لله. البنات غنرجع عاود نخدم على القناة ديالي وهانتوما معايا ان شاء الله. الا بقيتو معايا وبقيتو تعاونوني وبقيتو تشجعوني وبقيتو تدخلوا ان شاء الله للقناة ديالي وتشوفوا. وتعرفوا عليا اكثر. ان شاء الله غادي نزيد نعطي اكثر ونزيد ان شاء الله نخدم على القناه. البنات انا ما كنتش صراحة ما كانتش فكرتي ندير القناة، حتى واحد النهار شجعتني واحد السيدة الصراحة اللي هي اللي كان نحيي واللي كنقول لها شكرا ليك، اللي هي اللي قالت لي شوف انت كتخدمي في التليفون بزاف وكتدخلي التليفون وكتعرفي في التليفون مزيان، ديري القناة، علاه ما ديريش القناة وتخدمي عليها. المهم انا غنجرب وغادي ندير يقيني في الله، والحمد لله ربي ما يخيبنيش. هذا ما كان البنات. ومهم هنا ان شاء الله انا غادي نحط لكم هذا الفيديو، كنتمنى ان شاء الله تشوفوه وتعرفوني علاش انا غبرت وعلاش ما كنتش انا كنحط. راه دزت من واحد الظروف البنات اللي هي صعيبة الصراحة، فاش كانت مشالي كلشي في التليفون ديالي الصراحة. شوف اعصاب، بقى فيا الحال، خدمت على القناة ديالي وما ترجعليش، والناس النهار اللي كنت كنمشي للناس اللي كيصاوبوا لي التليفون كيقولوا لي راه ما ترجعلكش، راه ما يمكنش ترجع لك، راه ما يمكنش. صراحة بقى فيا الحال، وكنت كنفكر واش ندير قناة واحدة اخرى واش وهكاك ما تخليتش على الجمال ديالي. شوفوا البنات شي حاجة واخا تمشي، واخا شوفوا الحاجة حاولوا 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 معها، راه ان شاء الله غتردوها، ان شاء الله غتجي الوقت ان شاء الله اللي ان شاء الله نحط لكم فيه شي فيديو كيفاش حتى رديت القناة ديالي بوحدي، وكيفاش تقاتلت، وكيفاش بوحدي البنات، بوحدي والله العظيم الا بوحدي، راه ما عاوني حتى شي واحد وما عاوني. شوف ديتو راه ما نكون 5 ما نكون 6 الناس اللي ديت لهم التليفون ديالي، والناس اللي كيعرفوا في هادشي وكيقولوا لي ما يمكنش ترجعي القناة ديالك. ولكن الحمد لله النهار اللي صيفط لجوجل وكتبت له، شوف كتبت له على اساس كيفاش، ومهم الجوجل مشى معايا خطوة بخطوة، كيقول لي خصنا نتعرفوا عليك باللي انت اللي بغيتي تردي هاد الجيميل، ومشيت دقه دقه حتى رجعت للجيميل ديالي. المهم البنات هنا غادي ان شاء الله غادي نساليو هنايا ان شاء الله، وان شاء الله في اقرب وقت غنحط لكم شي فيديو عاوتاني، وغادي نخدم على القناة ديالي كما كنت في الاول ان شاء الله بالستوريات والفيديوهات. والله يعاونني يا ربي، والله يكمل على كل وحده، والله يسهل على كل واحد. البنات اللي بغى يدير شي حاجة ضروري البنات، ضروري نصيحة وحده نعطيها لكم. شوف الجيميل ديالكم كاين نمره التليفون، ديروا شي نمره التليفون اللي نتوما كتخدموها، اللي نتوما عندكم، اللي نتوما كتهضروا منها، اللي نتوما ما ديروش بحالي، ما تطيحوش في الغلط اللي طحت فيه. انا الغلط اللي طحت فيه هو نمره التليفون ديالي اللي درت النهار الاول، ما كنتش درتها، ما يصحابتليش انا راه غادي نحتاجها ولا ما جاتنيش للبال. ولكن البنات الصراحة اللي بغات تبدا راه ماشي ضروري يكون عندك تليفون مجهد ويكون عندك ال PC ويكون عندك، لا، بداي غير من شوية. غير هو حاولوا البنات ديروا الجيميل ديالكم في الورقة وداكشي تكونوا عاقلين عليه. انا الجيميل عقلت عليه وال mot de passe، ولكن المشكل كانت عندي في نمره التليفون، وبقيت كندير محاولات محاولات محاولات، داكشي علاش ما كانش غيردوا للجيميل. انا كنت كنقول علاه ما كيوصلنيش ال message في النمرة، والنمره كانت عندي bloquée، كانت محروقة النمرة، ما كنتش صحابت لي. حتى مشيت البنات الاتصالات وعاد رديت النمرة ديالي، رديت النمرة درت لها ال contrat بسميتي، عاد باش ردوا لي النمرة. فاش ردوا لي النمرة البنات صافي داك الساعة خدم، صافي رجع داك الساعة كيجيوني les messages. فاش انا صيفط لجوجل هذا قال لي صافي بقى الجوجل كنكتب، انا كنكتب له كيفاش هذا، بقى معايا مرحلة بمرحلة. شوف منين ولاو الميساجات كيجيوني في نمره التليفون، صافي ولا عندي كلشي ساهل. ايوا هذا ما كان البنات. المهم شكرا لكم. المهم ان شاء الله نحط هذا الفيديو وغتعرفوني علاش غبرت عليكم، ومور داكشي ان شاء الله نحط شي فيديو يكون عاوتاني زوين ويكون على الطبيعة ويكون شي حاجة. يلا الله يعاونكم البنات، شكرا لكم، bye bye.